الاخوان، السلام عليكم وتحية طيبة للجميع. كنحييو المتابعين ديالنا فين ما كانوا. البارح الاخوان درنا واحد الفيديو اللي هنا عفوي، ولقى واحد الاقبال اللي هو كبير في المواقع التواصل الاجتماعي، واليوم جينا نعطيكم التفاصيل و les détails ديال هاد البلاصة فين كاينه. المهم اخوتي، هاد البلاصة راهي كاينه في الطريق ديال تيسا، قرب منطقة عين البن، قنطرة عين البن اللي هي معروفة. وانتم الاخوان يعني الطبيعة تبارك الله راه هي هادي، الاجواء هي هادي، وحنايا راه كنفتخروا بمدينة تاونات. وبالنسبة لمدينة تاونات اللي هي صراحة راه منبع ديال الطبيعة، يعني مدينة تاونات راه معروفة بالطبيعة والخيرات يعني ديال الله، يعني الاجواء تبارك الله فيها راه رائعة، يعني تستحق الزيارة. وما فيها باس الانسان الا كان دايز من هنايا يحبس هو ووليداتو، يفوجوا شوية ويبدلوا الجو. يعني المكان راه حنا حددنا لكم فين كاين، راه كاين الطريق ديال تاونات قرب قنطرة ديال العين ديال واد اللبن عفوا. وهذه الاجواء اخوتي كما كتشوفوا معنا. صور.